مرة، بعدين تبدي القرآن كأنه بحر، أنت على الشاطئ، وبعدين تصعد على القارب، وبعدين تنزل شوية غوص، وبعدين تنزل غوص وغوص وغوص، كل واحد فيه يشوف شيء اللي فوقه ما شايفه. يعني اللي يغوص أول يصعد يقولوا للي قاعد واقفين أنتم ما تعرفون شو، أنتم بس تعالوا شوفوا الجو الجمال. اللي نزل أنزل منه راح يقول له أنت كل شيء ما شفت، تعال شوف أنا إيش شفت. هذا هو القرآن. بس إحنا يعني يا ربي آمين ما نكون الذي قال فيهم الرسول عليه الصلاة والسلام آية الفرقان: يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. والهجر القرآن